مثلا السيد الصدر، هسه السيد الصدر ليش قتلوه؟ فعلا ليش قتلوه؟ لان في زمن الجمود تحرك. هسه احنا نقول القران لا تبخسوا الناس اشياء، قد نختلف، لكن لما اجي اقيمه في زمن كنا نخاف من ظلنا، رجل هو شنو اللي سواه؟ جاب قران جديد؟ لا، هو نفس القران لكن بلغه نزل. احنا ترى عندنا مجموعة من الفقهاء يشتغلون بطريقة نحن كالكعبه نزار، هو اشتغل بطريقة النبي صلى الله عليه واله، طبيب دواء وطب، اسس قاعدة. اليوم الناس وفاء وحبا الى متمسكين الابن. اليوم اذا عندنا خطنا تصادم مال الطاقة بالليل، المنطق هي تعال التيار، السلام، العصائب، هذول كلهم ولد ترى من ها هنا بدأوا. لذلك اليوم كون نفعل هاي التجربة. والله خطر هذا الرجل لما ظهر كانت الخمرة واللواط والزنا فجأة صارت صحوة جديدة، المال متحجبة تحجبت والحرامي بعد ما يبوح، وتتفاجأ يومين دق الباب، ها اخوي يغني الذمة والله انا تبيت وفضل هذا، ليش ما فعل؟ ليش ما اقول واحد من الفقهاء ينفذ نفس المخطط؟ انزل يا اخي، كان عندنا صلاة جمعة حتى ليش؟ ما انا محتاج اسمع اليوم. لا حد البعض يعتبرها جرأة، هذا حقي. اليوم الانترنت بملايين المواقع تبث اكاذيب. انا راد لي فضائية center، راد لي خطبه center، منها افهم الحق ولا.